ветками. Быть хочу лишь с тобой, от секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой, в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой, заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь перед тобой, будто молятся, я склоняюсь перед судьбой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. مصطفى بأسلوبه الدبلوماسي المعروف غلب يورمالاي بكل سهولة. بس الدبلوماسي وحرس الحدود لسه ما اكتشفوا إنه الانكشاري خطف لماريسا. غولي خان لما أخذ قرار خطفه ما استشار حدا أبداً، ومصطفى ما عم يتحمل كذب ابنه، لهيك بعت واحد ورا آلتان ليقتل ماريسا. وآلتان لأول مرة بيقرر إنه ما يرد على السفير. غولي خان بيبعت للسم لزليخة، بس المنجم بينقذ البنت من الموت وبيخبيه عنه. وبعد ما حرس الحدود عرفوا باختطاف ماريسا حاوطوا قصر السفير، ومصطفى بيرجع بيحل الأمور بكل دبلوماسية. ليش ما اجى حدا؟ انت قلت لي انه رح يجوا لهون. متأكد إنه هو رح يرجع. أنا علمته وبعرف شلون بيفكر. ما في حدا، ما في حدا. لك شبك ليش ساكت؟ معقول أنا أغلط فيه؟ تلميذك طلع أذكى منك. بالوقت اللي عم نستناه هو صار بمكان تاني. امشي معي بسرعة. انت منيحة؟ قادرة توقفي؟ ايه خلانا نروح على البحيرة وهرب هو وياها بالبر. ما بظن إنهم كانوا هون. امشي معي. بسرعة. يلا يلا حرك.
بدي أقول شي. أنت حابب تكون معي بهاللحظة؟ انسى كل شي، انسى كل شي قبل ما تشوفني وتعرفني. هلأ كل شي بحياتك تغير. بدي تكون معي، أنا بموت عليك. تحركي. ليش؟ روحي لعندهم. ألتان، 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 تعال تعال. أنا كتير آسفة، مو هذا اللي قصدته. سامحني إذا ما قدرت ظروفك ألتان. يلا امشوا لقدام، تحركوا. رفقاتي، شو اللي عملته؟ جبتني لهون مشان يلقطوني؟ عن جد تصرفاتك ما لها منطقية بنوم. إذا مفكر بتخلى عنك معناتها ما بتعرف جنوني. أنا هديك المرة قلت لك مع السلامة، بس هلا عم قل لك إني رح أرجع أشوفك مرة تانية. رفقاتي، رفقاتي، رفقاتي. ماريسا، ماريسا، لك ماريسا يا ملاي، تيودر، عايشة. ماريسا، يا ماريسا، عايشة. ماريسا، احنا عليكي ماريسا. واخيرا لقيناكي ماريسا. ماريسا، واخيرا قدرنا انه نلاقيها. عايشة، يور ملاي طلعت عايشة. خفنا عليك كثير. لو بتعرفي شو خفنا عليكي ماريسا. حبيبتي ماريسا، خفت عليك. كثير خفت عليك. انبسطنا انك رجعتينا. هذا هو يلي قررت تعمله؟ يا واطي، حسابك عندي. انتوا لازم تنتقموا منه. لمين ماريسا؟ لانكشاري. لا تخافي، أكيد رح يتحاسب يا روحي. يلا يا أورملاي. يلا شباب، بدنا نرجع يا شباب. يلا يلا يا شباب. يلا امشوا بسرعة، تحركوا. يلا يا شباب، حركوا. يلا. ايه مو مشكلة، رح تتحاسب على غدري. يلا روح. ألتان؟ فكرتني ما رح أرجع، ما هيك؟ صراحة حابب أعرف شو اللي خلاك تخون القصر هيك وتغدر بالبيك؟ هلأ صحيت على الظلم اللي تعرضت له؟ شو الموضوع؟ قول، شو حبيتها؟ كل هاد كرمال مرة؟
ما بعرف أستاذي، ما قدرت أتصرف بطريقة تانية. بتمنى تسامحني. رح أتحمل كل شي عملته وما رح خجلك أبدا. لا تفوت على قصر، الأحسن إنك تختفي فوراً. عم تطلب مني أهرب؟ هيك ببساطة؟ أنت؟ يلي كنت دائما تعلمني ما أهتم لحياتي على أساس ما فينا نحب أبدا. كنت تقلي إنه الرجال اللي بيتعلق بمرأة بينسى الحرية وممكن يخون. هلأ فهمت شو قصدك من هالحكي. يا خوفي إنك تندم على هالتعليمات. أبي، مو أنت حابب تعرف الحقيقة؟ وين كنت ولك؟ رحت على البحيرة. كنت متوقع هالحكي. رح تندم على تصرفاتك معي. ماني ندمان على شي بحياتي غيرك. أكبر غلطة إني ما ربيتك منيح. أنا ما رح أسكت. أنا كنت هنيك مشان أتأكد إذا خادمك نفذ الشيء اللي طلبته، لأنه أنا ما بوثق بآلتان. وبدك تعرف أكتر؟ أنا ما خبرتك بشي من يلي صار. خادمك يلي بعته وراه ليقتل المخطوفة مات. شو؟ إيه مات، وآلتان رجع الصبية لجماعتها. آلتان لا يمكن يتصرف بهالطريقة. أنت عم تكذب علي. أصلاً أنت ولا مرة صدقتني يا أبي. روح شوف بعينك كيف البنت مع جماعتها. شو بدي شوف؟ روح. شو؟ بكل بساطة روح وتأكد. أنا ما مصدق عيني. مزبوط البنت مع جماعتها. يا أبي قلت لك إنه خاننا، بس أنت ما كنت تصدق كلامي. أنا صار لي زمان عم راقبه، لاحظت عنده كتير تصرفات غريبة. بدك تسافر بسرعة. خود زليخة وسافر أنت وياها، وأنا ببعث لكم أغراضكم، بس غيروا طريقكم وأنا رح إلهي الحرس عنكم. وشو مشانك أنت؟ ما رح يسترجوا يقربوا علي. يلا امشي. مثل ما بدك. زليخة بترجاكي كلي لقمة. ما بدي آكل. لو سمحتي هلأ ما في شيء أهم من صحتك. قولي خان هون شي؟ لسه ما بين، بس يجي بنعرف. ما رح يسامحني. بس هو ما رح يعرف إنك عايشة. اسمعيني شوي، رح شوف شو عم يصير برا. وانتي عادي عقلي ها؟ أنا رح روح وبتمنى ما تطلعي ولا صوت. شوي وراجع. مراد، مراد، أمرني يا بيك. سكر الباب. نفذت الأمر يلي أعطيتك إياه؟ طبعا يا بيك، أنا عطيتها بإيدي الدواء وهي شربته كله. ليش متوتر؟ لما ماتت يا بيك أنا كنت مجهز كيس الخيش. وشو اللي صار؟ كمل. آيتين بيك، آيتين بيك ظهر قدامي فجأة. شو؟ أنت ما سكرت الباب؟ فهم الموضوع وأخذ الجثة ودفنها. خاف إنه أنا غلط وما أعرف أتصرف ويوصل خبر موت زوجتك لمصطفى بيك، وطلب مني ضل ساكت.
ايدن بيك، ابي ما اعرف شي عن هالقصة. روح ضب كل اغراض زليخة على اساس سافرنا. نقلع من وشي بسرعة. جيبوا لنا الانتشار الواطي. ما بتسمع شو عم نحكي. اسكتوا يا شباب، إذا ما بدكم مصايب جيبوا الانكشاري، ما رح نتحرك بدونه. لو رجع كنت مسكتك يا بس هرب. انت اللي خليته يهرب. لحظة يا شباب، انت عم تكذب، هو موجود بالقصر، انا شفته. نحن ما عاد نصدق اسمك. وقفوا شوي يا شباب. رجعوا لورا، ما بتقدروا تفوتوا لعندي. هاي الأرض تعتبر أرض عثمانية. لك ما بتفرق معنا اذا بدنا نفوت شوي يا شباب، اهدوا. ما راح يفيدكم هذا العنف. يا زعيم خلي حراسك يتراجعوا لورا. نقوا واحد بتوثقوا فيه يفوت على حدودي. اكيد بيكونوا مخبينه تحت الارض. خلص أنا رح فوت. خلينا نروح يا زعيم. لا تفوت لعندهم. فيودور لا توثق فيه. ما رح يصير علي شيء، ما رح يلعب معي. رح فوت وارجع. لاقي قولي خان بسرعة. لاقيه فيودور وجيبه معك. قولي خان بطريقه لعنا. تعي يلا بسرعة، ما طالع أي صوت لو شو ما صار. قولي خان، عرفت بالشي اللي صار؟ أكيد مراد وصل لك الخبر. بالصدفة فتت لعن زليخة المسكينة ولقيتها ميتة. حسيت والدك راح يتهمك فيها وانت مو ناقصك مشاكل، وانا ما بقبل لك الظلم. يمكن ما بتعرف اني حكيت من كم يوم مع زليخة وكانت عم تفكر بالانتحار، بس للأسف ما قدرت اقنعها تغير رأيها. وبما انه ابوك معصب كتير هالفترة مستحيل انه يصدق كلامي. سامحني على قراري، بس لقيت من الأفضل أنه أنقل جثة زليخة برات القصر. بس إذا ما كان تصرفي صح أنت فيك تعاقبني. القرار اللي أخذته هو الصح. وشو مشان مراد؟ بلكي حكى أي شي. كون مطمن ما راح يحكي أي كلمة. وهي الذهبة لك مشان تخلي لي تمك مسكر. يا بيك، البيك الكبير بده اياك. تفضل معي، رح فرجيك أي مكان بدك إياه بالقصر. يلي ما عم بفهمه أختك من وين جابت معلوماتها. فتش. أبي؟ نعم. ناديتني ما هيك؟ عم يقولوا آلتان هون بالقصر، صحيح هالكلام؟ مو مزبوط، هو هرب لما عرف بدنا نحاسبه. تفضل. هالحكي مو صحيح، ألتان موجود هون. يلا خلص طلعي، يلا. زليخة طلعي، يلا تعي. يعني
يعني هذا هو ثمن موتي أيدن بيك؟ أنا خلص ما بدي أعيش. رؤي يا بنتي، كل الناس معرضة للاختبار، مانك أول ولا آخر وحدة. أنت لازم تتحملي. إذا بتحبي لجول خان لازم تنفذي هالمهمة هي. لهيك اسمعيني، إذا بتسافروا اليوم المساء رح تكونوا سعيدين بحياتكم. النجوم هيك خبرتني. خليكي قوية مثل ما قلت لك. هو يمكن عصي أوامرك يا بيك، بس أنت بتعرفه إنه شريف. رح تتحاسب على الخيانة. نزل سلاحك. بس أبي اسمعني، انت بتصدقني؟ يا زعيم، انا ما كنت بعرف شي. أنا بصدقك. وقف. أبي بشو عم تفكر؟ رح أعطيه لحراس الحدود. لا تعمل هيك، هو خاني لإلي. ولا كلمة. تفضل خده. امشي لشوف. جيبوا لنا هالانكشاري الواطي، جيبوا له هون بسرعة. ليكن اجوا. وأخيرا التقينا. يا واطي يا سافل. شو اللي عم تعمليه ماريسا؟ ولك شو عم تعملي؟ هو غلط معي أنا. سألتوني أو أخذتوا رأيي باللي بدكم تساووه؟ ماريسا شو بدك بنعمل؟ بس أنت امري. هلا اتركوه، بدي أفكر شوي. انت شو عم تقولي؟ نقتله وبنخلص منه. إذا بنقتله بنكون عم نريحه بهالطريقة. أبي، انت لساتك ما سافرت؟ انت ليش عطيتهم ألتان؟ لك هذا مو شغلك. ضب اغراضك وسافر انت وزليخة قبل ما يطالبوا فيك لياخذوا حقهم. أبي سافر بسرعة وما بدي حكي. روح من وشي يلا. آخ يا الله، يا ترى رح ينتهي الموضوع هون ولا لا؟ حضرتك طلبتني يا بيك؟ لساتك عم تبكي على ألتان؟ هو تلميذي المفضل، بس لهلأ ما قدرت أفهم كيف قبل على حاله هالنهاية المذلة هي. انت هلأ بتقدر تساعده. ايه؟ ألتان غدر فيني، بس أنا ما برضاله يموت على إيدين الغرباء حتى لو غلط. أنا شايف إنك أنت تخلص عليه، وعم بطلب هالطلب لأني بثق فيك. شكرا. بس لا تماطل، أكيد هلأ بدهم يشرشحوا، لهيك معتمد على ذكائك بهالموضوع. ولسه في شغلة أنا بدي إياك تعمل يلي ما عمله ألتان. الصبية؟ نعم،
بكرة مسافر من هون. انت بتتذكر المكان يلي وقفنا فيه على الطريق؟ بتذكر. ايه كتير منيح. رح كون بانتظارك. جيب البنت لعندي. روح يلا. أخي وقف لي، هدي شوي. وقفوا وقفوا. شو؟ شو صار؟ ماريسا، شبهها. ماريسا، فيودور شو اللي صار؟ ما بعرف شبه. ميخاس، قلي تعال. ماريسا، ماريسا، شو صاير معك؟ أنت اللي شبك. أنت مشغول بس بالانكشاري لأنه معتبره قرب لك على البنت اللي بتحبها. ماريسا، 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 أنا شو بدي أعمل؟ كان بدي بس شو حكيكي. بتقول أنا؟ على طول بتحكي عن حالك وبس. ماريسا، ماريسا، لك حتى أنت ما سألت أنا شو كنت حاسة وشو صار فيني هنيك أبدا. طيب ليكي بترجاكي سامحيني. خلص اهدي. مو قادرة أكمل. رح ننام هون بالغابة مشان ترتاحي شوي وبرجع لك. شو قالت؟ احكي لي يلا. قال تعبت ولازم نعمل استراحة. رح تعتم بعد شوي والمحطة مو بعيدة. عامل لك انها تعبانة فيودور، تعبانة. نازار، اهتم بالأحصنة. ايه على عيني. رح نخيم هون. يا شباب افردوا الخيام وخلوا حدا يحرس الطريق. افردوا الخيام، نحن رح نخيم هون. لا تشيل عينك عنه ابدا ميخاس. ليك شو صار فينا بسبب هالانكشاري، ولولا ماريسا كنا هلا ببيوتنا. يلا قوم، عامل لك قوم ولا روح قدامي. امشي. لا تخافي ماريسا، لا تخافي ابدا. امشي لقدام. يلا زليخة قوم البسي. ليش لا ألبسه؟ مصطفى بيك مفكرك سافرتي مع جوليخا؟ حتغيري تيابك وهيك رح تضيعي بين الخدم. في قافلة عم تستناكي. يلا. ماشي. وقولي خان؟ جوليخا ماشي من غير طريق. لا تخافي ما رح تشوفيه. هذا القرار اللي أخده مصطفى بيك. عايدن بيك أنا متوترة، خايفة إني أشوفه لقولي خان. قلت لك ما رح تشوفيه أبدا يا بنتي. ارتاحي. هالرسالة وصية. أول ما بتوصلي بتسلميها باليد لأحمد حصرا. انت ما بتعرفي بس هو حدا كتير منيح. نفذي كل شي بيقوله مثل ما بتنفذي كلامي. يلا بقى غيري تيابك. عايدن بيك، قولي يا بنتي. يعني قولي خان خلص ما عاد يرجع يحبني؟ تأكدي اني غلطان يا بنتي. ما بتتخيلي المستقبل يلي حاملتي له يا لجولي خان. الله يقويك يا بنتي ويلهمك الصبر والسلوان.
هاي الخشبة. سلم ايديك. اخ على شي حمام سخن هلا. لك ايه عن جد بدها حمام. شفتوا ما اغرب هالدنيا؟ اوقات بتفكر انه كل شيء انتهى بس بتتفاجأ انه الامور رجعت بخير وبترجع بتضحك من اول وجديد. ايه دائما هيك بصير. انت عم تحكي هيك لانه كنا مفكرين رح نتهم ماريسا. معناها لسه رح تعيش 300 سنه. هيك الوضع تمام. يلا هلا بتدفي. هديتي شوي ماريسا. بروخ بدل الحراسة. ايه حاضر. من هلا ما عاد رح اسمح لك تروحي من ايدي ابدا. رح تربطني بسلسلة؟ لا تتمسخري علي. بحس حالي حموت كل ما بتذكر اللي صار. وقت اللي كنا طالعين نحن ويورملاي على حدود بدورية، وإذ فجأة بتطلع وحدة مرة بوشنا. من دونك انا بموت. شايفين على هالصدف اللي عم تصير؟ ماريسا انا بحبك كتير. ايه فعلا قصة غريبة. ايه مظبوط. شبك. مصدومة كتير من اللي صار اليوم. أنا أقول له رح أحلب البقرة وهو يقول لي أي بقرة. انت يبقى أنا قلعت على المرعى. انسان كتير منيح يا ورملاي. انت خلص لا تحكي. ارتاحي ماريسا. هلا كل شيء انتهى. كل شيء صار ورانا. لا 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 ماريسا. ماريسا لا تبكي ايه أرجوك. انا اللي بتذكر. لك ايه احكي لنا القصة الثانية. يلا احكيها. رح يجي يوم وتتورط، لا تقول مريح راسك. كنت مفكرك اخت رجال بس صدمتيني. بالعكس طلعتي حساسة وبتعرفي تبكي. السلام عليكم. عليك السلام. تعبت، بدي ارتاح شوي واحكي مع حدا فهمان لارتاح. انت بتأمر مصطفى بيك. بفرح لما بقدر اني ريحك. شو الاخبار؟ ما في اخبار منيحة بالمرة. اخ ما اصعب هالايام يا ايدن بيك. ايه اختبارات صعبة. بدي تقلي رح ينتهي هالشي شي نهار. رح يجي اليوم يلي يشوف فيه ابني ماشي بالطريق الصح. دعي لله انه بكره يقبل يسافر. معناها انت حاسس انه ممكن يصير شي يخليه ما يسافر. هاي الافكار ما عم تطلع من راسي، عم تفهمني؟ هلأ بعدته مع زليخة بس انا حاسس انه عم يكذب علي. طمني، معي حق باحساسي ولا لاني بطلت اوثق فيه خليته ينكسر وبطل يعرف يعمل شيء الا الغلط؟ كل تصرفاتك بسبب حبك الكبير. ما بعرف شو هذا يلي عم بعمله. الحب ما بصير بدون ثقة، وإذا جولي خان عرف إني بعت الخدم وراه ليراقبوه لحتى يوصل، ما بعرف شو ممكن يحس أو شو ممكن يتصرف، لأنه هالشي قاسي. انت كل شي عم تعمله هلا صح يا مصطفى بيك. ليش هيك عم تقول؟ هاي الليلة رح تكون الفاصلة. ما عم بفهم شي، اشرح لي. النجوم عم تقلي انه شو اللي عم تقلك يا؟ ما بدي يشغلك بالك قبل ما يصير اي شيء مصطفى بيك، بس الولد يلي حكيت عنه بتنبؤاتي زليخة راح تعمل فيه. متأكد؟ انت خبرتني غير هالحكي، قلت لي جولي خان بيحاول يقتل جندي. شو يلي عمله ابني؟ شو عمل لزليخة؟ الحمد لله انه هي ما ماتت. هذا يعني انه هو حاول. بس هو هلا مفكر انه هي خلاص ماتت. لحظة، هو سافر معه؟ سافرت لحالها بالقافلة مع الخدم. معناها هو رجع يكذب علي، راح يجنني. برأيي تطول بالك مصطفى بيك، وادعي لله يهدي للطريق الصح قبل فوات الأوان. طيب معقول تكون هالصبية؟ مصطفى بيك، هذا كان مجرد اختبار إلنا.
وانا هلا هيك عايش يا شباب. مرتي وزنها 120 كيلو. ليكوا يا شباب. ماريسا لوين رايحة؟ بدي اطلع بعيونه. ايه كملنا اصلا. بدي احاول اني اكون لا قوية. تعملي هيك ماريسا، انت رح تتعبي اكثر حبيبتي. رح اعملها، انت لا تخاف علي. رح اروح احكي مع الشباب اللي واقفين هنيك. كل ما جبنا اكل بتخلصه كله هي. يعني 120 كيلو. بعدوني بدي احكي معه شوي لهالحقير. ممنوع هالشي. يورملاي احكي كلمة. هذا هو. اتركوها معه شوي، بس لا تبعدوا عنهم ابدا. ديري بالك منه. ماريسا لا تقربي كثير حبيبتي. نحن هون. وكل هذا كوم وخناقاتها مع جارتنا هذيك الثانية كوم ثاني. رايحين جايين عم يتخانقوا مين أحلى من الثاني. ليش ما عم تطلع فيني؟ ما عم أحكي. خايف؟ انت ليش عم تعملي هيك؟ عم رد الدين اللي علي. هي دائما كانت انتقامية. الوحش اللي جواتها عم يفيق. يا ريت تنهي هالقصة وتقرر شو بدها تعمل. ما بتمنى أكون ولا لحظة محله لهالانكشاري. طلع الفستان لا لابق لهي ولا لهي. بجوز الأحسن إذا قتلناه. خليها تعمل يلي بدها اياه، المهم انها ترتاح. العيشة معها رح تكون صعبة عليك يورملاي. معك بتتعود عليها. هي أقوى منك، راح تدمرك. أنا مبسوط، المهم تكون جنبي. انت انقذتني وانا عم رد لك الجميل، بس خايفة تعمل مثل عادتك وترجع لعند معلمك طالب الموت. رح ارجع. لهيك انا ما رح خليك تروح ابدا. انا ما بدي اياك تموت ألتان. تعرف شو السبب؟ انت بتخاف من الشي اللي بدي اقوله، ومع هيك انا رح اقوله. يا مجنون أنا بحبك. رح أقول هالكلمة كل يوم وكل ساعة. رح ضل أقولها لحتى يجي الوقت اللي تعترف فيه إنك بتحبني مثل ما أنا بحبك. بس أنا ما بحبك. مو صح هالحكي. أنت ما خليت حدا يقتلني. طيب فيك تجاوبني ليش ما سلمتني لمعلمك؟ لأنك حسيت إنه أنا إلك. أنت ضحيت كرمالي. مين ناطرين؟ البيك كان المفروض يجي من زمان بس شو أخره ما بعرف. نحن مو مسمح لنا نتحرك بلا. قديش بدنا لنوصل للمينا؟ نحن إذا ملحقنا السفينة مصطفى بيك بيقص لنا روسنا لما نرجع. بس يمكن قولي خان بيك يكون صار هنيك. غالبا نحن فهمنا بعضنا غلط. تعرفوا قديش الطريق بياخد؟ بده ياخذ له شي 6 ساعات. ما منلحق. وبعدين مع هالشغلة بدنا نضل هون؟ شو رأيكم نمشي يا شباب؟ بيجوز يكون ناطرنا هنيك. طيب شو نعمل هلأ؟
لازم نتحرك. يلا يلا بسرعة. استنى، وقف وقف وقف. يا خانم، مبينة؟ مو مبينة وينها؟ شو لازم نعمل هلا؟ ما رح ندور عليها هلا، خلينا نروح. يلا امشوا. ماريسا، ماريسا، لهالدرجة مشتاق لي يورمالاي؟ ماريسا، أنا بحبك كتير وأنتي بتحبيني. وين المشكلة؟ أنا اشتقت لك وبدي أقرب منك. بكفي بقى. مو الوقت المناسب، مو الوقت المناسب هلأ. طيب ماريسا، أنا بحبك. انت بحياتك ما رح تسامحني يورمالي. عم تسمعني؟ على شو؟ على شو قولي لي؟ على شو بحياتك ما ماريسا؟ رح تسامحني. على شو؟ أنا مسامحك. ما رح تقدر مسامحك على كل شيء. وقفي ماريسا. ماريسا، هذا اللي توقعته. اعملي اللي لازم تعمله. خلي هذا يكون آخر درس إلي أنا وياك أستاذي. فيودور، شباب تعالوا لهون. اكيد لا شوف السكينة اللي وراه.